جاء واحد قال له: بعد اخوك، انت عندك دينار؟ قال له: إيه. قال: ليش ما تسوي 40,000؟ ما تروح، شلون يسوي 40,000؟ قعدوا ما ادري، قال: اشتري بطاقة يانصيب، هذا الدينار يصير 40,000. هم قوة سيطروا عليه، كضوه، اشترى البطاقة مال يانصيب. صاحبه اخذ الرقم مال البطاقة حتى اذا فازت يعرف، حتى لا يتخربط هذا. والله ما اطول عليكم، فازت البطاقة. هذا من يقول له فايز ب 40,000 يموت. ما يقول له لحظه. هو الخمسة هيك. اخذ طبيب نفساني، قال له: دكتور، اريدك هذا تعلمه على ال1000، على ال2000، على 3000، على كذا، على لل 40,000. 40,000 دينار فايز. لل 40. قال: يعطوني اياه. طيب، الطبيب قال له: بابا، دينار. قال له: 5 دنانير شكو؟ درب الطبيب 3 ساعات 4، صار عنده ال1000 عادي، ال2000 عادي. صار زين. اي، قال له: 20,000. قال له متى؟ قال له: شنو رايك بابا، انت فايز ب 40,000، اذا فزت فيهن 40 وانا ما اكذب، ايش تعطيني؟ قال: اعطيك نصا. الطبيب مات.